السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. معكم مطبخ أم رضا البسيط. وصفتنا اليوم كريب حلو كيجي رائع. غادي ندوز معكم المكونات. عندي نصف لتر ديال الحليب، sachet ديال الفانيليا، جوج معالق كبار ديال السكر الصقيل ممكن تعويضه بسكر سنيده، عندي 60 غرام ديال الزبدة المذابه، عندي جوج بيضات، 225 غرام ديال الدقيق. غادي نجيبو خلاط كهربائي، غادي نوضعو فيه المكونات. غادي ندير البيض، الملح على حسب الذوق، الفاني، غادي نوضع الحليب والسكر ونخلط حتى يندمجوا لينا العناصر كما كتلاحظوا. من بعد غادي نضيف الزبدة ونضيف الدقيق ونخلط مرة أخرى حتى يندمجوا العناصر. غادي نجيب واحد البول، غادي نوضع فيه الخليط. لاحظوا القوام ديالو راه كيجي خفيف بزاف. غادي نخليه يرتاح نصف ساعة على الأقل ونعاودو نتلاقاو. بعد ما ارتاح لينا الكريب غادي نجيب واحد المقلاة وغادي ندهنها بقليل من الزبدة على عافية متوسطه باش ما يتخطفش لينا الكريب. وهنا كنوضع الخليط، ما كنكثرش انايا باش ما يجينيش الكريب غليظ، تقريبا ديك المغرفه اللي لاحظتوا ما كنعمرهاش بزاف. بعد ما كيبداو يصفاروا لنا الجوانب وكتنشف غادي نقلبوها. لاحظوا هنا غير صفارت، ما نخلوهاش تحمر بزاف. من بعد ما تحمرت لينا من الجهة الاخرى، هذا هو الشكل ديالها. غادي نستمر بنفس الكيفية، كندهن بالزبده. من بعد غادي نصب الخليط، ما نعمرش المغرفه بزاف كما كتلاحظوا باش تجيني الكريب رقيق. وغادي نوضعها على عافية متوسطه. هنا غادي نقص شوية العافية. بعد ما كيصفاروا لها الجناب وكتنشف كنقلبوها حتى تحمر من الجهة الاخرى، وكنكمل على هاد الطريقة حتى نسالي الكمية اللي عندي كاملة. بعد ما ساليت الكمية هنا غادي ندوزو للتزيين، كيبقى على حسب الرغبة. عندي الموز ممكن تعويضوه بال fraise، عندي الشوكولاط اللي درتو على شكل غاناج ممكن ديروا اي شوكولاتة نتوما كتحبوا، عندي كاوكاو concassé، عندي مربى، وكنزين كما قلت على حسب الرغبة. هنا درت النصف بالمربى والنصف درته بالشوكولاط، وضعت بعض الخطوط على الوجه وزينت بالموز وكاوكاو concassé. وكما قلت سابقا كيبقى التزيين على حسب الرغبة. كنتمنى يعجبكم وتجربوه. ما تنسونيش من الاشتراك في القناة والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله.